la vidéo هو تتمة على الفيديو السابق. كما كنشوفوا هنا، هادو هما عيارات ديال الذهب تقريبا اللي معروفين على الصعيد العالمي، وهادو نسب ديال الذهب الخالص في كل عيار. المعلومة اللي نضيف لكم في هاد la vidéo هو ان المجوهرات اللي مصوبه ب 24 carats، في الدمغه ديالها اولا في الطابع ديالها كنلقاو مكتوب 999، يعني المجوهرات اللي هي ذهب ومكتوبه فيها 916، هذه راه كتعني 22 carats، والمجوهرات اللي هي ذهب ومكتوبه فيها 875 كتعني 21، واللي مكتوب فيها 750 كتعني 18، واللي مكتوب فيها 583 كتعني 14، واللي مكتوب فيها 417 كتعني 10 الكارات، واللي مكتوبة فيها 375 كتعني 9 الكارات. بالنسبة للطابع أو الدمغة اللي كنلقاو فيها 925، فهذه مخصصة للنقرة أو ما يسمى بالفضة.